طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دون كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أو كلمة طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دون كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده